في بروفيسور اسمه مارتي لوبدل عمل محاضرة ساعة بيتكلم فيها عن study less study smart، ذاكر أقل ذاكر بذكاء. أنا لخصت المحاضرة في 5 نقط. أول نقطة معانا فترات الاستراحة والمكافآت breaks and rewards. عملوا تجربة جابوا فيها طلبة جامعة وقالوا لهم ذاكروا لحد ما توصلوا للنقطة إن انتوا بتقروا الكلام بس مش مستوعبين أي حاجة، ومن خلال التجربة كانت النتيجة إن الفترة اللي الشخص بيقدر يركز فيها ويستوعب ويحصل كويس هي من 25 ل 30 دقيقة. بعدها استيعابه بيقل لحد ما يوصل لمرحلة إنه بيقرأ بس الكلام ما بيتخطاش الودان، بيقرأ هو مش مستوعب أي حاجة. عشان كده جلسة المذاكرة بتاعتك ما ينفعش تعدي 30 دقيقة، يعني تذاكر 30 دقيقة وتاخد بريك من 5 ل 10 دقايق تعمل فيهم أي حاجة غير المذاكرة. تقوم تفرد ظهرك، تريح عينيك، تبص من البلكونه على الشارع، تغير جو وتجدد نشاطك، وقول دي مكافئتي عشان ذاكرت 30 دقيقة بتركيز، بحيث لما ترجع تاني عشان تذاكر الجلسة التانية تكون مركز جدا. بس تتجنب الثقوب السوداء اللي بتسرق منك الوقت من غير ما تحس. ما تمسكش التليفون وانت مش عارف انت داخل تعمل ايه. ما تخليش الوقت يسرقك، ويفضل انك ما تروحش للتليفون اصلا، ابعده لحد ما تخلص مذاكرة. فكرة انك تفضل قاعد تذاكر 6 ساعات متواصلة مش عملية، لانك بعد 30 دقيقة تركيزك هيقل وهتبقى بتعد ساعات على الفاضي، وهيخليك بصورة غير مباشرة تكره المواد اللي بتذاكرها، وجلسة المذاكرة تخلص من قبل ما تبدأ. فتقسيم جلسات المذاكرة هيساعدك بمرور الوقت تزود وقت الجلسة ل 40 و50 وساعة وساعة ونص كمان. ده تمرين للي جاي، وهتساعدك في ده تقنية البومودورو، عملنا عنها فيديو أنصحك تشوفه هيفيدك جدا. هتلاقي اللينك بتاعه في وصف الفيديو.